توحشنا في رمضان نشوفوا القهاوي حالين بحال هكا الصباح. مبروك العيد الشباب، مبروك العيد. سير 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 شاف دبار. دابا الساعة تقريبا شي 6:45، donc كيبان لي it's time باش نتحركوا للمسجد. Vraiment vibe زوينة ديال نهار العيد، واخا تكون معيد انت راسك، ما معيدش مع البلدان الاخرين، تبقى في الاخر vibe زوين. ولله الحمد حمدا كثيرا وشكرا كثيرا. كز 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 كريح. واش هادي خدامه؟ لا لا لا، je pense دابا حسن. الاخوان، حطه رمضانيه. الناس بانوا لي بداو كيتحركوا دابا للجامع، تقريبا دابا شي 7 الصباح، donc let's go باش ما نتعطلوش. بشوية عليك تماك. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم ايوب من مروكي في المغرب. مرحبا بكم في نهار العيد. اليوم غنشوفوا ال vibes ديال نهار العيد كيفاش غادي يدوزو، خليكم معنا. بما انه حنا ما ساكنين حدا شي مصلى شوية قريبه، donc غادي نتحركوا للمسجد ان شاء الله اللي كتسمعوا الصوت ديالو دابا و let's go، خلينا نمشيو نصليو صلاة العيد. كل ما كنقربوا للجامع اكثر، كل ما logiquement كيتزاد الصوت ديال هاد التهليلات اكثر، وما بقاش لينا بزاف، تقريبا شي دقيقة على الجامع. اصلا هو كيبان من هنا. وعرفتي توحشنا في رمضان نشوفوا القهاوي حالين بحال هكا الصباح، ضرب قهوتك مع الصباح. الله والحمد لله ولا إله بقيت كنقول غيكون الجامع خاوي خاوي، في الاخر حتى الزق راه وصلت معطل ولقيت بلاصة برا، الحمد لله. الشباب، donc خرجنا من صلاة العيد، vraiment كانوا اجواء زوينين. فضلت على انني نصلي في برا ديال الجامع حيتاش كتكون الاجواء زوينة وكتكون تقريبا برا الجامع بحال مصلحش، كيفرشوا الزرابي وشحال من حاجه. Donc هاي كيما كتشوفوا راه الدنيا عامره، الناس كاملين خارجين من الجامع نساء ورجالا. Vraiment اجواء زوينة بزاف، فهمتي. انا ملي خرجت راه كيبان لي واحد الصف ديال العيالات خارج، كنقول شوف ما شاء الله، فهمتي. صلاة العيد عموما انا بصراحة ما متعمقش بزاف، ولكن ما عرفتش زعما الحكم ديالها واش انها مفروضة او لا زعما غير زعما سنه. ولكن زعما كتشوف ان رغم ذلك العيالات زعما مشاو تيصليوها، وكتلقى واحد الحاج كبير، تبارك الله تبارك الله، فهمتي، اللهم بارك. Donc نسال الله ان يتقبل منا هذا الشهر اللي دوزنا. خسارة للناس اللي مثلا اللي تيصوموا 30 يوم مثلا، غير مسالة انهم ما تياكلوش وما تيشربوش. رمضان ما هو الا بداية جديدة لواحد ال era. ربما هذا رمضان اللي فات كان واحد البداية جديدة ربما la chaîne عاوتاني، فالحمد لله والشكر لله، هادشي اللي ممكن نقول. مشينا صلينا صلاة العيد، الحمد لله. دابا راه داير لكم التليفون في power bank باش انني نصور لكم، حيت déchargea ليا وفقت لقيتو اصلا déchargé. Donc دابا نديباني باش ما كاين هادشي اللي كاين في التليفون. So مبروك عليكم عيدكم، تعيدوا وتعاودوا. نتوما كتشوفوا هاد الفيديو في العشية ديال العيد، donc راه انا سربكت ومونطيتو بالخف ولحتو لكم باش تعرفوا راسكم عزاز. Donc دابا شنو غادي نديرو؟ لكن صلينا صلاة العيد وتشمشنا واحد شويه، دابا كيجي الدور ديال الفطور. من بعد 30 يوم اول مرة غادي نفطروا في وقيته ديال الصباح. Donc 30 يوم كاملة كنفطروا مع وقيته المغرب، donc اليوم غادي نفطر معاكم في الوقيته ديال الصباح. وللعلم الاخوان راه مشيت للجامع بدون افطار، قلت خليت نبغي نفطر ان شاء الله معاكم في هذه اللحظة اللي هي كنعتبر لحظة زوينة بزاف، حيت بزاف الناس كتب لهم لحظة عادية كيفيق العيد صافي. شوف 30 يوم وانت كتفطر في واحد الوقت اللي هو ماشي الوقت المعتاد ديالك، و donc دابا انت غترجع تفطر في واحد الوقيته اللي هي اصلا ماشي حتى هي المعتاد ديالك. راه تقدر تكون انت كتفطر قبل هاد الوقيته، كتمشي مثلا خدام، كتكون مثلا انت كتفطر كتفيق حتى ل 11 12 النهار. دابا حاليا يلاه شي 8 ولا 9. كوبي لي كاس وزيدي. المهم الاخوان، بسم الله. لاول مرة غادي نفطروا ان شاء الله من بعد 30 يوم في الوقيته اللي هي ماشي الوقيته ديالنا، donc الحمد لله. غادي نقولوا لخالتي، احسن خاله في العالم، شي رسالة للمتابعين. السلام عليكم المتابعين، بارك الله فيكم، كنشكركم على انكم بارك الله فيكم. اجي نهضروا مع البطل، نهضروا مع البطل. السلام عليكم. السلام عليكم. هذاك هو السلام عندك. شنو هو زعما حنا ما نضربوش الحلوة ولا؟ نجيب لك الحلوى. صافي بغينا نفطروا دا رمضان سال. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد الحلوة مثاليه الاخوان، تلوح لكم مقادير صحاب l'entraînement اللعيبات، اللوز والعسل. الحمد لله والشكر لله فطرنا. غادي نعاودو نديرو شي فطور يكون زويون، نقادو الاشاويش، نستفو شي طبسيل ديال الحلوة مادام السطل موجود. ابا ابا ما ابا معاو. وما نهضروا شي شوية على شحال من موضوع، غندردشو صافي، فهمتي. اليوم نهار العيد بغينا ندردشو، نهضروا معاكم نتوما ك friends. يعني مادام انت m'abonné في هاد la chaîne، انت راك ماشي fan ولا والله حتى friend. دابا كنهضر معاك، نهضروا بزاف ديال الحوايج، surtout في المستقبل ديال la chaîne، في المستقبل ديال الفيديوهات، الافكار اللي ان شاء الله غنحاولوا نطبقوهم في la chaîne، وغنهضروا en général وصافي. كيف ما قلت لكم الاخوان، ما حد السطل موجود، غنحاولوا ما امكن نتعزلوا. السطل راه غيغبر من بعد واحد ساعتين ولا 3 السوايع. صراحة راه ضحك معكم. الوالدة كانت كدير هاد اللعيبه، ولكن مع كبرت ودرت عقلي صافي، مابقاش كتخبي عليا السطل. كنت الاخوان في رمضان كان عزيز عليا ديما ناكل في هاد الطبسيل، وغادي ان شاء الله نفطروا فيه، وديما تيكون زوين هاد الطبسيل ديال الاميرات، وما عرفتش كتحس براسك كضرب الحلوى. بسم الله بسم الله بسم الله. لا لا، ما عجبتنيش ما عجبتنيش. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله شي تقريبا راه رمضان كامل ما شربتوش اصلا. انا ماشي addict ديال اتاي، addict ديال القهوة. دابا راه نضرب اتاي شوية، خلونا نضرب شي قهوة، حيت راه قبيلة فاش كنا غادي للجامع راه كيف ما شفتوا قهوي حالين، حاجة اللي ما شفناهاش تقريبا شهر هادي في pendant رمضان. يعني القهاوي مثلا كاين شي قهاوي اللي كيحلوا مثلا بغيتي تريح ولا كذا، وكيكونوا للعابري السبيل، مثلا واحد دايز مثلا بغى يريح. ولكن دابا داوي على قهاوي مثلا اللي مثلا بالنسبة للناس مثلا اللي هما باغيين مثلا يشربوا قهوة، باغيين. في هذا العيد ان شاء الله غادي يدوز شوية spécial، بما انكم نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو، يعني اصلا هذا العيد راه spécial. واحد الدكة بعدا احسن اتاي في العالم. واخا انا ما عنديش مع اتاي بزاف، ولكن اليوم اتاي ديال العيد سبحان الله العظيم، سواء عيد الفطر او لا العيد الكبير، ولكن واحد العيد كبير سمح لي، شوف عيد كبير ما كاين لا مونادا لا والو، احسن حاجة تقدر دوز بها القشبان هي اتاي. بالنسبة للمستقبل ديال la chaîne، غادي يقولوا لي بزاف ديال الناس انت مثلا غادي تمشي لواحد البلايص او لا غتحاول مثلا تسافر للبلايص باش انك دير فيديوهات، فانت غادي تقول لي بانكم انت غتخسر فلوس بزاف باش مثلا تطلع واحد ال contenu انت اصلا باقي ال AdSense ما كيدخلكش، اللي غير منه غادي تبدا تستثمر عاوتاني في la chaîne ديالك. donc الا كان مثلا بزاف ديال الناس كيعتبروا السفر كانه يعني خسارة ديال المال، كانه نفقات، ما نقولوش خسارة ديال المال حيت كتخسر انت فلوس في واحد الطريق انك غادي تسافر غادي تستمتع شوية. ولكن بالنسبة le cas ديالي انا، اللي انا la chaîne ديالي vlogger ولا traveler، باقي ما وصلناش لل degré ديال traveler او لا شي واحد كيتريبي، وصلنا لل degré ديال واحد مثلا كيكتشف بلايص جداد، كيمشي بلايص جداد، كيدوز نهار زوين لعيبات. donc السفر بالنسبة لي او في le cas ديالي انا هو بمثابة استثمار، ما تاخذوش بفكره زعما ديال غنخسر فلوس بزاف ولا كذا. راكم نتوما اصلا كتشوفوا بانني ما كنخسرش فلوس بزاف، كنحاول ما امكن نكون économiste. بالنسبة للناس اللي وصلوا حتى لهاد الدقيقة ومازال ما تابوناش، abonné ديالك راه كتعني لي شي حاجة بزاف. فين ما كيتزادني شي abonné vraiment تنفرح بزاف، كنقول شوف راه واحد دابا باري في واحد البلاصة فلان فلانيه كيشوفني من بلاصة فلان فلانيه. شو اصلا في ال analytics ديال اليوتيوب ولاو تيطلعوا ال views المصادر ديالهم منين، يعني اش من مدينة واش من بلاد. المهم الاخوان دعيو معايا بالشفاء، حيت دابا حاليا تشرب ال corticoïdes شوية مع الحساسية ديال في حساسية الربيع وشوية ديال l'asthme، فاش كيتخلطوا الجوج كتكون القنبلة الذرية. وما كرهتكش انك لو انك تابونيتي في هذه اللحظة تخلي عندك واحد screen باش نهار ان شاء الله نتشهروا تولي القناة ديالنا فيها الاف ديال les abonnés او ملايين ديال les abonnés ان شاء الله، او لا ملايير ديال les abonnés، حيت العالم فيه 8 المليار والمستعملين ديال اليوتيوب 3 المليار. donc حنا نقدر يكون عندنا مليار ديال المتابعين، مليار شخص كيعرف ايوب. why not la chaîne ديالنا تكون عبارة عن مليار ذهبي. فالا تابونيتي في هذه اللحظة خلي عندك screen، حيت انا متاكد وواثق في الله سبحانه وتعالى، واثق في راسي ان شاء الله، وواثق في جميع الناس اللي غادي يتابوناو في la chaîne اننا غادي نوصلوا واحد العدد اللي هو كبير بفضل الله عز وجل في مده اللي هي وجيزة بزاف. donc كنتمنى انكم تثقوا فيه وتثقوا في المنتوج المحلي ديالكم. وهذا ما كان. غتصايب لي واحد فرنسا. المهم هاد الاخوان، هاد زكريا احسن صانع ديال القهوه. شوف، كيصايب طاليان، فرنسا، نسيت شي حاجة اخرى، سبليون، كلشي. الناس اللي ساكنين في ميريكان راه كيصايب ميريكان. مبروك العيد وتحية طيبه. شوف شوف، هاك ضرب لي هاد النضاضر هما الاول. والله جات هو البوس او مول الشي. احسن قهوه. شوف، ورق ورق. والله حتى الصنع ديال زكريا. شوف، احسن صانع ديال القهوه، sponsor. كيف ما كتعرفوني الشباب، خوكم واحد من عشاق القهوه. دابا راه تقريبا 30 يوم هادي، يعني شهر ما شربتش قهوة زعما في الصباح. انا de retour maintenant avec le café. تنعيشوا ال vibe ديال العيد. احسن رمضان داز في حياتي، وقسما بالله يقدر يكون شحال من واحد كيتفق معايا، حتى رمضان vraiment داز مبدل بزاف في نظري. طرات فيه شحال من حاجة اللي خلاتني انني نزيد نعرف راسي اكثر، ولله الحمد. فالحمد لله على اي حاجه، وكنشكر الله على جميع النعم اللي عطانا. قبل ما يسالي الفيديو، بغيت نهضر معكم في واحد الموضوع شوية مهم. بغيتكم انكم تقترحوا معايا او لا تقترحوا لي شي بلايص اللي ممكن اننا نمشيو لهم في la chaîne. وهادي vraiment نركز عليها بزاف، حيت بغيت صراحة شي طلبات يكونوا، نحاول ننفذ لكم الطلبات ديالكم او داكشي اللي كتبغيو نتوما تشوفوا في la chaîne. قولوا لي شي بلايص اللي ممكن اننا نمشيو لهم، ممكن اننا نكتشفوهم في la chaîne معكم كاملين. و j'espère ان الفيديو تكون عجباتكم. مبروك عواشركم، مبروك عيدكم. ان شاء الله كاع الايام يكون عندكم عيد ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو وصلتي لهنا، ما تنساش دير like باش تريكوموندا الفيديو و abonner باش تعاود تشوفني مرة اخرى، وديما نطلع لك في راسك. وديما ان شاء الله ما كاين غير الجديد ان شاء الله. غادي نحاول ما امكن دابا نسالي المونتاج قبل من الصلاة ديال الظهر ان شاء الله، باش نصليو الظهر ان شاء الله. مورا الظهر فاش كتبدا ديك العشية ديال العيد، تكونوا نتوما دابا كتفرجوا في هذا الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. عيد مبارك سعيد، وتهلاو لي في راسكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.